السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. اليوم رح نعمل وصفة الدجاج المقلي بطريقة مختلفة عن قبل. رح نعمل عن جد هيدي الوصفة بتتبيلة رائعة بطريقة حلوة. هيدي الوصفة رح تكون رطبة، ما رح تكون جافة، وأيضا رح تكون من الخارج مقرمشة جوسي ورائعة جدا. خليكم معنا. قبل ما نبلش بهذا الفيديو ما تنسوا تشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس، والمقادير أسفل الفيديو على يوتيوب. اول شغله بدي اعملها بهيدي الوصفه، عندي هون وعاء عميق بدي اوضع بقلبه حليب سائل. حليب السائل كامل الدسم، وايضا بدي اضيف فوقه عصير الليمون. نحركهم شوي ونتركهم على حدا. عندي قسم هون من صدورة الدجاج منظف ومغسل. اللي بدي اعمله هيدي الشرحات بدي اقطعها بهيدا الشكل. ليه؟ لانه بدي الشرحات تطلع عريضة وشوي سميكة مش رفيعة. شوفوا عندي هيدي الشرحات كيف بهذا الشكل. هلا بوعاء عميق بدي احط خلطة الطحين. عندي طحين، نشاء ناعم، بيكنج باودر، ملح، وعندي بهارات بدي اوضع نصها بالخليط الجاف والنص الاخر بالخليط السائل. بنبدأ بالخليط الجاف. عندي كزبرة يابسة، بابريكا اللي هي الفليفلة المجففة المطحونة، فليفلة الحلوة. عندي الثوم البودرة، الثوم المجفف. عندي فلفل ابيض، كركم ليعطيني هذا اللون الاصفر الرائع، حر احمر جاف لاعطيها شوية سبايسي تطلع شوي حرة، وايضا شوية زنجبيل بودرة. نحركهم سويا. بعد مرور 10 دقائق شوفوا عندي هذا الخليط كيف فصل شوي. بدي اضيف فوقهم بيضة حجم كبير، ملح، باقي كمية البهارات او التوابل. عندي توم بودرة، بابريكا، كركم، فلفل ابيض، كزبرة يابسة، زنجبيل بودرة، وعندي حر خشن. وانا لحب ضيف حر سائل لحرحرها بعد اكتر، وهيدا حسب رغبتكم انتو. اذا بدكم اياها حرة كتير بتضيفوا حر سائل. اكيد هذا الحر السائل بيجي فيه شوية خل، شوية مطيبات كمان بيعطوا نكهة زيادة. هو مش بس انه حر على الحل. نحرك. هون هلا بدي انقع هيدا الدجاج بقلبن. بدنا نترك هيدا الدجاج بهيدا الخليط على الأقل ساعة وحدة. إذا بدنا نحطه أكتر من ساعة بدنا نحط هيدا الخليط بالبراد لأنه في بيض ونغلفه. يعني فينا نتركه ليلة كاملة بالبراد، يعني بالثلاجة مغلف لينتقع هيدا الدجاج ويحصل على رطوبة، لأنه هيدا الخليط بيعطي رطوبة بيخلي الدجاج يستوي بشكل أسرع، وأيضا رح يعطيه هيدا الطعمة والنكهة الطيبة. من بعد ما نقعنا هيدا الدجاج بهيدا الخلطة بدنا نشيله من هالخلطة، ننفضه شوي صغيرة ومنوضعه بالطحين. من قلبه بالطحين بدون تكبيس، من قلبه هيك قلبتين 3 4. طبعا في طحين وبهارات ونشا. اوكي. وبنرفعه على صحن ليكون جاهز للقلي. اللي بده يحب يفرز هيدي الوصفة من بعد ما يلتها بطحين بيفرضها على صينية وبغلف الصينية بالكامل وبحطها بالفريزر. زيت متوسط الحرارة محمى مسبقا نقلي فيه هيدا الدجاج. شوفوا عندي هيدا الدجاج
صار جاهز، برفعه عن النار. شوفوا ما احلاه. إذا حدا بده يسألني عن هيدي الصلصة اللي غمست فيها الدجاج، رح تلاقوها على يساري، رائعة جدا، موجودة بفيديو جوانح الدجاج بالفرن. شي طيب. شوفوا عندي، شوفوا شو انه رائع. هان وقت التذوق. رائحة شهية، شي طيب. واو، عن جد واو. لازم تنقعوه، يعني بفضل انكم تنقعوه على الاقل ساعة لياخد هيدا الدجاج هيدي الطعمة والرطوبة. الحار رائع جدا، طبعا حسب رغبة كل شخص. ما حدا يسألني انه في اعمله بلا بيض، لانه لازم البيض بهيدي الوصفة. في وصفات بدون بيض، رح احط لكم اياها اسفل الفيديو. دجاج كنتاكي طيب كتير ايضا، فيكم تشوفوها. نتذوق القطعة الثانية. مشاهدينا الأعزاء، تعددت وصفات الدجاج المقلي المقرمش، وكل واحد بيعمل طريقة خاصة فيه. جربوا هيدي الوصفة، رح تعجبكم ورح تكون شي جديد ومميز. بدي لكم إلى اللقاء، وبشوفكم بالحلقة الجاي.